طب ايه بقى؟ هي الناس اللي ما بتحبش اللحمة ملهاش نصيب ان هي تاكل الكباب التركي او الدونر التركي بالطريقة التركية. يلا نعملها بقى بالفراخ ونشوف هتطلع حلوة ولا وحشة ونقول رأينا بكل صراحة. بس صلوا على الحبيب المصطفى عليه الصلاة والسلام ومتنسوش تدعموني وتعملوا لي لايك. اول حاجة هنا انا بجيب نص كيلو من صدور الفراخ عادي جدا وبقطعها حتت عشان اسهل عليا الفرم. وهجيب الكبة بتاعتي واحطها في الكبة عشان افرمها. انا عايزاها تتفرم ناعم. تمام كده، وكون في الوقت ده محضرة معايا بصلاية مفرومة. وكمان آم، لو عندك دبس الفلفلة أو عندك هريسة الفلفل الحلو أو عندك قرنين فلفل أحمر قرنقوطي حطيهم. وهنحط بقى معلقتين من الزبادي، هنحط توم باودر بصل باودر توابل فراخ من كل حاجة معلقة، كزبرة ناشفة مطحونة، وهنحط ملح، وهنحط فلفل، وهنحط كمان رشة من الكمون. وهنبتدي ان احنا نحط سنة من الجنزبيل ونبتدي ان احنا نضربه في الكبة بتاعتنا. دي كانت توابل الفراخ عندي او توابل بتاعة الفراخ، ونظبط بقى الملح بتاعنا. تمام كده، وهضربها ضربة حلوة قوي لحد لما الفراخ بتاعتي تنعم. واكون في الوقت ده مجهزة ربع كوباية كده من الزيت عشان انا عايزة ادي دهون. ويا ريت لو عندك حتة ليا تحطيها مفرومة معاها، اللي هي هتدي دسامة للفراخ، لأن طبعا معروف إن صدور الفراخ مش بيبقى دسم زي اللحمة لما احنا بنعملها بيكون فيها نسبة من الدهون وبتبقى حلوة. فانتي لو عندك ليا حطيها، بس أنا عيالي ما بيحبوش اللي هي خالص فما حطيتش، أنا حطيت زيت. وهقولك على تريكات أنا عملتها وهقولك تتفاديها. تمام كده، هنزلها في البولة زي ما انتوا شايفين كده، هي بتبقى متماسكة. وهبتدي اجيب ورق الزبدة نوع يكون حلو، نوع يكون حلو، وهتدهنيه كمان، يعني انت لو واثقة من النوع اللي عندك وتدهنيه. دهنته دهنة من الزيت كده، وحطيت قطعة من الفراخ، وهبتدي احط كمان ورقة من الزبدة وعليها زيت عشان تسهل عليا انها تتفرد وكمان ما تلزقش في الورق. هبتدي ان انا اعملها زي ما انتوا شايفين كده وبحجم ورقة الزبدة عشان تبقى كلها متساوية ومفيش حتة فاضية فيها، لحد لما نظبط الشكل بتاعنا. لو في حتة كده ناقصة من اللحمة او الفراخ يعني بنحطها. وبشيل الورقة عادي جدا زي ما قلت لكم ان انتوا اهم شيء انتوا تدهنوها بالزيت. وبكرر العملية دي لحد لما اخلص الكمية بتاعتي، كل ورقة بدهنها زي ما انتوا شايفين كده دهنة محترمة من الزيت. وابتدي احط جزء من الفراخ، وابتدي ان انا افردها بالنشابه بالعصايه بايديكي باي حاجه، المهم ان انتي تحطي الزيت هو بيسهل عليكي الفرد. واي حته زي ما انتوا شايفين ناقصه بنحط فيها ونكمل عادي جدا، والزيادات بشيلها. الرخامه نضيفه جدا جدا وببقى منضفاها كل مره قبل ما بصور وقبل ما بشتغل في اي حاجه، وكل ست بيت هي عارفه هي بتبقى نضيفه في بيتها وبتغسل ايديها كويس جدا. خلصت الكميه، جبت طماطمتين وجبت كام قرن فلفل وحطهم على الفرن في الرف الوسط على درجة حرارة تكون عالية شوية، وبسيبها حوالي تلت ساعة أو نص ساعة. عملت السلطة دي سلطة المشاوي: طماطم وبقدونس وبصل أحمر وسماق وملح وكمون وفلفل أسود وعصرة ليمون. وبتبقى دي سلطة مشاوي تحفة جدا جدا، بتلبق أو بتليق في كل حاجة. يعني أي حاجة مشوية، كفتة فراخ أي حاجة بتبقى طعمها حلو قوي. وكمان البصل الأحمر بيديها طعم مسكر كده وحلو. بفكك البصل عن بعض وبركنه على جنب. هعمل سلطة كده بيحطوها مع المشاوي برضك، هي شبه التومية بس بيعملوها بالطحينة. هنا حطيت معلقتين من الزبادي وهحط معلقتين من المايونيز عندي. وهبتدي ان انا احط شوية من الطحينة. وحطيت سن التوم، يعني ربع معلقة من التوم المفروم. وكمان هحط ملح وكمون ومعلقة من الخل. وهقلب عادي جدا. لقيت الخليط ان هو تقيل، هزوده بمعلقتين من المية، مفيش اي مشكله خالص، كانك بتعملي سلطه الطحينه بس حاطين عليها زبادي وحاطين عليها مايونيز. وكده بقت معانا السلطه دي. طبعا انا جبت ايه المضرب الصغير ده عشان يساعدني ان انا اعرف اي اقلبها كويس جدا وتبقى حلوه وجميله كده اهو. لقيتيها تقيله، حطيت سنه كده من المستردة تديها لون حلو وكمان تديها تكسر الطعم بتاع الطحينة. وخلصت معايا دي السلطة الفاتحة.
شبه يعني صوص التومية. تمام. هركنها على جنب، وبعدين هبتدي بقى ان انا اعمل السلطة الحمراء. السلطة الحمراء دي اسمها صوص اسكندر. صوص اسكندر دي بتاعتهم بتبقى حلوة قوي. بعمل معلقتين من السمنة السمنة او الزبدة، وبعدين بحط عليها معلقتين من الصلصة، واحط بقى زعتر، واحط توم باودر، بصل باودر. هنا كانت الفراخ استوت معايا، قعدت حوالي 25 دقيقة. طبعا عشان هي ما فيهاش نسبة دهون، هي ماسكة في الورق، في جزء طلع وفي جزء ماسك فيه ورق الزبدة. وزي ما قلت لكم، أهم شيء نوعية ورق الزبدة والدهون. احنا طبعا عشان انا مش حاطه فيها دهون غير هو الزيت، والزيت لما بيتحط خلاص مش ماده دهنيه حلوه. فانت لو عندك زي ما قلت لك حته دهنه او حته ليا حطيها. فحمرت جنبيها بطاطس، الفلفل المشوي والطماطم المشويه حلوه قوي. ودي الصلصه اللي انا قلت لكم عليها، دي صلصه اسمها الصوص اسكندر، زي ما قلت لكم عليها، وبتبقى حلوه قوي وطعمها حلو قوي، وشبه كده الصلصه بتاعت البيتزا بتاعتنا. الصلصه بتبقى صلصه معلبه. احنا بقى حبينا نخليها مصراوي. فحطيتها في العيش الفينو، وحطيت رصيت كده الصلصه، وحطيت الكباب الفراخ، وحطيت عليها السلطه، وحطيت فوق منها زي ما انتم شايفين الصوص الابيض اللي هو صوص المايونيز او التوميه. ما عنديش فينو يا ام ملك، نعمل ايه؟ حطي في العيش يا حبيبتي. يعني النبي عربي يعني. فانتي حطيت كده، جبت العيش البلدي وحطيت فيه زي ما انتم شايفين، هي مستويه. يعني خدت 25 دقيقه، نص ساعه مستويه الفراخ، وزي ما انتم شايفين كده اهوت. وما تطوليش عليها عشان ما تنشفش اكتر من كده. وحطي بقى السلطات بتاعتك، وظبطي السندوتشات للعيال واديها لهم. ما هو مش معقول بقى. رأيي فيها بصراحة، هي اللحمة أحلى بكتير. الصراحة اللحمة بتبقى دسمة، وفيها كده نسبة دسم، وكانت حلوة قوي. هي نفس التوابل نفس الشيء، بس حسيت ان هي دي، يعني هي مش ناشفة ولا اي حاجة، بس يعني ناقصها الدسم. لو انا كنت حطيت فيها حتة ليا كانت هتبقى احلى. بس انا واولادي للاسف ما بيحبوش اي ليا ضاني خالص. يعني استغنيت عن الخطوة دي. انما هي كتجربة حلوة جدا ومش وحشة، وجربوها تعجبكم ان شاء الله. ولو وصلت لحد هنا بتتفرج على الفيديو، اتمنى منك تعملي لايك وكومنت كده حلو زيكم، ومتابعه على صفحتي مطبخ ملك. واتشرف بيكم ان انتوا تدخلوا الصفحه وتقيموا المحتوى. لو عجبك اي فيديو شير لكل اصحابك، وما تنسيش تصلي على الحبيب مصطفى عليه الصلاه والسلام.